تنتخبوا مين؟ تنتخبوا مين؟ هالجمعة الحلقة تحولت من الطبخ لانتخابات وتقديم ترشيحات. يا شيف العامل بالمطبخ عجايب، ببرلمان الأكل رح نعملك نايب. والمشتركين كل واحد حاطط تقله ليربح، بس خيفان على حاله. جاي اربح، أنا حكي وفعل وهلا بثبت لكم. يا جوز الهند شو شفت اللي خيفان تنكشف ملفاته، بدهم يعملوا لي إياها ملف إني خسرت. اللي عم بيرشي قبل ما يدوقوا أكلاته، صفوفات إلك ولشيف أنطوان، واللي ما لاقى غير الغنى والرقص ليربح أصوات. انت تروح وتمشي. النتيجة زفة وزواج الحلوة، زوجتي الحنونة. وبالنيابة ما عرفنا مين فاز. وهلا طبعا أحلى شيء بالعرس you can kiss the bride، وبتبوس كمان الشبينة. لا.